أهو الصنف ده بقى اللي ما بيختلفش عليه اتنين، اللديدة اللذيذة. هنعمل النهارده مع بعض اللديدة بالمكرملة واللديدة البيضة بالزبيب، هنعملهم بأحلى طريقة وبأسهل مقادير، وهنعمل كمية وفيرة بأقل حاجة عندِك متوفرة. ويا رب يا رب كل اللي يحط لايك ويعمل شير على صفحته صلّي عند حبيبك محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. معايا هنا ربع كيلو من جوزة الهند العريضة، وجوزة الهند كان متوفر عندي الناعمة، هي اللي يستحب إن تكون اللي هي اللي زي حباية الرز، تمام؟ أنا جايبة هنا ربع كيلو وربع كيلو، يعني الإجمالي نُص كيلو. هنعمل النهارده المقدار الشربات لمقدار نُص كيلو. معايا 250 جرام من السكر، 250 جرام من عسل الجلوكوز، يعني السكر بميعاد الكوباية كبيرة، وعسل الجلوكوز بميعاد نُص الكوباية، وربع كوباية من المَيّة، ورشة بسيطة من ملح الليمون. هنحطهم على النار ونبدأ بقى، ومعلقة سمنة على كل نوع من جوزة الهند، على ربع كيلو من جوز الهند معلقة سمنة. تمام، أو معلقة زبدة المتوفّر عندِك، هتدّي طعامة ودسامة لجوزة الهند. لو مش حابة تحمّري جوزة الهند بالسمنة أو بالزبدة مش شرط، أنا عملتها معاكم قبل كده وكرملتها بدون أي مادة دهنية، بس السمنة أو الزبدة المرّة دي بتدّي معاكم طعم ودسامة، وبتدّي نكهة حلوة أوي للذيذة بتاعتنا، تمام. حمّرت معانا العريضة، الناعمة مش هاحمّرها، أنا بس بادّي لها تحميصة كده وتاخد معايا طعم السمنة، وباطفي عليها النار. طبعًا في التوقيت ده بيكون السيرب بتاعي شغّال معايا على النار. لمّا باوصل للقوام ده باعمل له اختبار تبقى الكرة ليّنة كده، خلاص باطفي عليه وبابدأ أوزّعه بقى بالتساوي على جوزة الهند، هنا كرنب وهنا كرنب، عشان ده ربع كيلو وده ربع كيلو، تمام. وهنبدأ بقى نقلّبهم لمّا نوصل للقوام الممتاز، والجوزة الهند تتشرّب معانا السيرب بتاعنا اللي إحنا عاملينه ده، وتبقى طرية كده وحلوة تمام. هاكون مجهّزة معايا صاج مفروش كيس تلاجة مدهون دهنة من الزيت طبيعي، وبادّي بقى رشّة من الزبيب كده، أي زبيب متوفّر عندِك، لو مش متوفّر عندِك مش مهم، بس هو بيبقى حلو أوي مع جوزة الهند عشان تبقى معاكِ زي الجاهزة. وأبدأ أفرد كده، وتبقى طبعًا إيدينا سريعة هنا، وفي أي حاجة إحنا شغّالين بيها بتكون مدهونة مسحة من الزيت، تمام، زي ما إحنا متفقين. هاحط بقى جوزة الهند التانية، لو جوزة الهند لقيتيها شدّت معاكِ على نار هادية خالص، سخّنيها تاني وابدئي افرديها، تمام. لو لقيتيها شدّت معاكِ، بس بإذن الله مش هاطينها تشد، عشان إحنا طبعًا حاطين جوزة الهند سخنة مع السِرَب، فمش هاطينها تبرد والجو حَر، تمام. هابدأ بقى أقطّعها وهي لسه سخنة كده، طبعًا المقطع بتاعي برضه مدهون مسحة بالزيت. هنفضل نقطّعها، أي تقطيعة بقى أنت حاباها، حابة تعمليها زي ما إحنا بنشتريها في علبة الحلويات بتبقى كورة كده، اللي على مزاجِك. البيضة بتبقى تقطيعها سهل جدًا عن المكرملة، تمام. شايفين بقى أحلى لذيذة هتاكلوها، وما فيش بقى تسلم إيدِك يا مرمر، وصفتنا راسة كام من 10، ما تنساش نصلّي على النبي في التعليقات عشان أكسب صواب أنا وأنتم. وشايفين المَطّة الجميلة بتاع اللذيذة بتاعتنا، يا الله، الله، ما حدش يختلف على اللذيذة دي خالص، خالص، خالص. وكالعادة يا سادة هاستنى رأيكم في التعليقات، وما تنسوش تقولوا لي الوصفة تستاهل كام من 10. السلام عليكم.